يا جماعة أنا بالمطار لأول مرة بعد سنين رايحة على دولة عربية لحالي. okay بعرف انكم مو فاهمين الموضوع ابدا، وانا قاعدة حاليا بالارض على المطار، بس رح اسافر بعد فترة كثير طويلة، فرح اترككم مع التجهيزات وبعدين نشوف الرحلة كلياتها. طالعة من بيت ابوها رايحة على جدة، مين قدي اليوم مين قدي ايسن رايحة على جدة. تحضيرات السفر أكثر شيء بحبه بالعالم. كسر الدولاب. يا الله نفسي اخذ الخزانة كلياتها بالحماس. على فكرة غرفتي مرتبة بمناسبة اني مسافرة، تركتها مرتبة، بس تكون نفسيتي حلوة بتكون غرفتي حلوة. كأنكم ما صدقتوني، شوفوا بعيونكم. طلي بالنظافة يا عروس، درقن درقن والله مرتبة، بس هدول لاني رح اخذهم معاي. مرة قروشتوني. يلا نجهز الشنطاي. الكنادر. حرام. Hello there. شوبت. رح نطلع كل الاشياء اللي رح اخذها معي. صراحة مو عارفه ابدا شو رح اخذ، بس كثير نفسي اشتري عباية وكثير نفسي اشوف حالي بالعباية ويصير اسمي حصة او جواهر. رح اخذ معي 4 مناطيل جنز، اول، الثاني، الثالث. كسرت العلاقة. عادي عادي هاد كله حماس. والكل شايفين الضحكة اللي بوجهي ولا شو؟ رح نصفط المناطيل. ولك حماتي شايفة شو عم بعمل؟ ولك ست بيت ولا مو ست بيت؟ حطيت ال blazers اكيد كلياتهم والبناطيل، وحطيت فستان واحد. شو ما راح اورجيكم كل اللبسات، يعني راح تخرب كل اللبسات بجدة. شو الموضوع؟ كندرة هاي رح تكبر وتصير شنطاي. ميك اب اكيد، اغراض عناية البشرة. اسرع مرة بجهز فيها الشنطاي من الحماس. هلا شو ضل قولتك؟ ضل انو تلبسي وتروحي. انه البس لبس المطار. الحمد لله روح ارتاح منك كم يوما. حماتي حبيبي المستقبلي جاهزين تشوفوا style المطار؟ يا جميلة كل الحلوين يا أميرة هالأميرة. هذا اللبس كثير حبيت ال style، رح تشوفوه اصلا من الطول. ركض خالد ال social media. okay يا جماعة هلا وصلنا على المطار. طبعا اجت سارة ولؤي وبابا يودعوني. يا الله هلا مخاط ودموع وبكى ورغد لا تروح وما بنقدر نعيش بدونك. خلص يعني هي كم يوم كنت تعودوا. يلا مع السلامة رغد. يلا شو؟ غبري. ماشي. صورنا واحنا على اساس انه نحب بعض. Yes, yes! We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up a lot of friends, fill up the car till it bends because we. طبعا بابا دائما متوتر بالمطار، ما بعرف ليه. السؤال يعني هو ليش معصب ومستنفر يعني؟ ها؟ مشان نلحق. شو نلحق؟ ما هي الطيارة على 12 واحنا جايين على 9 يا ناس. نلحق نرجع. يا رب دخيلك، مين ابوه هيك؟ ابوه حنهار. ركبت الطيارة وهلا أول همي بالحياة إنه في وجبة أكل ولا لا. Öncesi kabin ekibine iletip yerlerinin değiştirilmesini talep edebilirler. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young. صاحبتي من ايام الجامعة، كانت عايشه بتركيا ورجعت على السعودية، رح نطلع نشوفها، كثير متحمسة. تعال هلا هي نزلت الطيارة، بس تخيلوا انه انا وجبة الطيارة بستناها بفارغ الصبر، وبالاخير شو صار؟ بالاخير كنت نايمة 5 دقائق بس، غفيت عيني 5 دقائق، صحيت لقيت كل الطيارة اكلين وجباتهم وانا ما اكلت. انا ليش ما خبيتوا لي الوجبة؟ انا مو بعينكم، انا حاجزه ال ticket هذا كلياته مشان شو؟ مشان اكل هاي الوجبة. يلا رغاد يلا معلش امسحيها بوجهنا، والكل انا بدولة عربية، والكل انا بالسعودية، والكل كل مكان عربي، والكل مكتوب بالعربي، العالم عم تحكي بالعربي، والكل ما في teşekkürler, iyi akşamlar, nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz، والكل شوفوا مثلا دورات مياه سيدات، والكل مكتوب الرحلات الداخلية المواصلة، يعني مو مكتوب مثلا yolcular nereden مدري شو هاي السخافة. أنا بعد تركيا كأني بسنتين رح أرجع أنا بعد أسبوع، يعني ما أصدق حالي كثير، بس يا الله عرب عرب والكل والكل يا عرب. استغفر الله يا ربي. نفسي احضر الكل، تحمست انا. ها مخرج طوارئ. احلى مخرج طوارئ والله. هاي انا صرت زي شو اسمه النوري اللي نزل على المدينة جديد. تفرجوا مثلا مخرج، يعني هلا لو انا بالغربة كان شو هاد تشكش، متخيلين فرق الكلمة؟ طلعوا مخرج زي الغنية مو تشكش، شو تشكش؟ طبعا انا هلا ما عاد اقدر افوت على تركيا طول عمري. يسلموا ايديكم. عين اجواء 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 الكل. شو هذا المكان الحلو؟ طلعوا طلعوا السمكات يا عين، مبسوطين ها؟ الله شو هذا يا امي يا جماعة، أول مرة بحياتي بشوف هيك شيء بمطار. شوفوا Next station, arrivals Manchuria. بس طلعت تصوير سينما نتفليكس الحمد لله. أنا جدة. صباح الخير يا جماعة. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. لازم أحكي بالسعودي دقيقة. No. الحين الحين في جدة، الحين إحنا في جدة. وشو اسمه؟ شو عم نحكي؟ أي لغة هاي؟ ونبغى ناخذ ونبغى ناخذ فرع على البحر، رح نرد على ال Red Sea، رح نروح على ال Red Sea Mall. ومرة قروشتوري. لا البنت واضح عليها اجواء جداويه. بدنا نروح فرع الكورنيش كمان. أي. ناخذكم باجواء جداويه 100 100%. وبدنا شو؟ بدنا نفلها. هلا احنا طريق الملك، طريق الملك، طريق الملك. Wow. الاجواء، الاجواء بتجنن. طيب على Red Sea Mall، اشهر مول هون اتوقع صح؟ في مولات كثير هون ما شاء الله، مولات كثير، بس هذا من اكثر المولات الحلوة انا بتهيألي، فيها كل شيء لانه تخيلوا شو الجمال كون حلوات. وصلنا. شو شو بوس ما بس يا هبلة، يا الله ما توقعت هيك. معلش غدا بس تقرا كل شيء على كيفك. تفوتي اشتري لك ساعة من رولكس؟ استمس استمس استمس. لا تسمعين التركي من هون لا اروح. كثير حابة ثانية يا جماعة. هاتي إصعبان. أنا جوا، أنا شو كمان في إصلاء. يلا إيسي. يا جماعة تفرجوا قديش أجواء الغناء والثراء. واي والله.